Bismillahirrahmanirrahim. Outstanding, shabash. Now we are going to start from this line. Bashirun. بشيرا ونذيرا. Shabash. فأعرض ضالك فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. فأعرض أكثرون فهم لا يسمعون. فهم لا يسمعون. Shabash. Why shabash? وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا تدعونا إليه. Shabash. Can do it. Go ahead. وفي آذاننا. Shabash, shabash. وفي آذاننا وقر ومن بيننا بيننا وبينك. Look back this word. وبينك. وبينك حجاب فاعمل إننا Shabash. Why? عاملون. Now this line. قل إنما أنا بشر بشر مثلكم, because Shin doesn't have standing fatha. If standing Shin fatha has a standing fatha, okay, we must stretch out Shin. But at a moment we don't stretch out. بشر مثلكم. أنا بشر مثلكم No, what does ya have? Ya has simple sign. يوحى إلي. يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. واحد. Make it fa. Shamash in your nose for a while. واحد فاستقيموا. شامش. واحد فاستقيموا. شامش. إليه
إليه واستغفروه. शाबाश बहुत अच्छा पढ़ा शाबाश जी now you have got new words وويل للمشرقين. no is it ball letter مشرقين शाबाश الذين لا يؤتون الزكاة शाबाश नज़्ज़कात वहुम नज़्ज़कात वहुम बिलआखिरति हुम काफिरून الزكاة فهم بالآخرة هم كافرون. शाबाश now this word إن शाबाश शाबाश إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Go ahead, Josh. قل إنكم لا تكفرون قل أئنكم بالذي لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا in one breath. Try on this. Josh. قل قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا Josh, can do it. You have done 3 parts of the Sipara. Josh. Now, fourth part starts now. قل أئنكم لتكفرون Josh. Great mindless. قل أئنكم لا تكفرون بالذي خلق الأرض خلق الأرض في يومين شاش في يومين وتجعلون له أندادا أندادا Now this one.
ذلك رب العالمين. Outstanding leader. Sadaqallahul Azim. صدق الله العظيم.